السلام عليكم، معاكم تقوى. النهارده هعمل edit للصورة ديت. الصورة دي كنت واخداها بالموبايل جالاكسي S6. هعرفكم ازاي عملت لها edit او ازاي بمشي طريقة الإيديت ازاي في الصورة. انا بعمل edit بلايت-رووم على اللابتوب او ساعات على الموبايل. فاللابتوب بيبقى فيه اوبشنز كتير اكتر يعني. فخلينا نشوف نظبط ايه في الاول. هظبط الوايت بالانس الاول شويه. الهايلايت محتاج يقل شويه، والشادوز عايزه احددها شويه اكتر. الوايت نقلله. الإيديت مفيهوش قواعد صريحة واضحة اللي هو لازم تعمل كذا وكذا في الصورة ديت عشان يطلع كذا. كل صورة ليها أسلوبها وطريقتها. في حاجات كتير بتبقى محتاجة تتظبط في الصورة، لأن كل صورة ليها الوايت بالانس بتاعها، كل الحاجات دي. طيب أنا زودت كلاريتي شوية والديهيز سنة بسيطة. شوية نايز كمان. هنسيب من التنكر دلوقتي، وهنبدأ نظبط شوية في درجة الألوان. أو ثانية، احنا ممكن نبدأ بالديتيلز الأول، نعمل شارب شوية للصورة ونضغط Alt ونعمل كده. ده هيخلي ان انا اشوف بالظبط هو عمل شارب على انهي جزء بالظبط. انا ازاي يتعمل على اجزاء معينة بس. تمام. الديتيلز برضو تمام كده. وبعدين noise reduction ممكن نضغط على الألت برضو. الكالر ده بيساعد في بعض الأحيان. النويز بيعمل، أو في بعض الأحيان النويز بيعمل ألوان كده مش ظريفة. دي بيظبطها. في تغيير بسيط بتعمله، هو شايف محدد بالظبط هو نوع الكاميرا ايه، اللي هو الجهاز نفسه هو اللي بيعملها يعني البرنامج. تمام. نيجي بقى على الكالرز زيادة اللي تقدر تظبط فيها التون اللي انت عايزه او كده. انا عايزة الصورة دي يغلب عليها لون اورنج شوية. تمام. تبدأ تغير وتشوف وتلاحظ الفرق بيبقى عامل ايه ازاي.
كده بنلعب في الإضاءة بتاعة اللون نفسه luminance. تون كيرف نظبط فيه شوية حاجات. لو أنا عايزة أعمل الشادو يبقى في البيت كده شوية. تمام، أنا عايزة أعمل كروب للصورة. أنا مش عايزة أقطع الشادو ده، فهحتاج إن أنا أشيل الجزء ده من هنا. تمام، هنجيب ده. لا مش ده، أنا آسفة، ده سبوت ريموفر. نحاول نظبط. تمام، احنا ممكن نعملها تاني. صور شير سايز كده أفضل. وعايزة سبليت توينج ده بيظبط شوية تاني، بيغير شوية من التون. عايزة اللون الأزرق جدا. تمام، هظبط شوية عشان أنا عايزة ندي على أزرق شوية. ممكن نعمل كده. تمام، مش شوية. ممكن توقف كده لو انت حابب. ممكن تقعد تظبط شوية في الجرين. دي أذواق، ودي طريقة كل واحد في إن هو يعمل إيديت. أنا هقعد ألعب شوية كده وأشوف هوصل إيه.
طيب تمام كده. انا عايزة بس الاول اقلل بس الهايلايت هنا شوية عشان شايفة زيادة. اللي معمول هنا كده تمام، نضغط على كده ونحسن. ممكن نقلل كمان سنة، ممكن نقلل الخروج السنة. لا مش نافع. تمام كده. انا كده خلصت الايديت، واتمنى اكون فدتكم باي حاجه ان شاء الله تقدر تساعدكم بعد كده انكم تعملوا ايديت لصوركم ومهارتكم تتحسن اكتر يعني ان شاء الله. فلو محتاجين اي نوع فيديوهات اكتبوا لي في الكومنتس، واشوفكم على خير. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتعملوا سبسكرايب لو انتم مش مشتركين في القناة. مع السلامة.